السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد دائما على قناتكم قناة ليكونوميست مغوكان. وهذه المرة إن شاء الله غادي نبداو الشابيتر الخامس من لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون اللي هو لا ديتيرميناسيون دي كو اي دي ريزولتا. ديجا شفنا في الشابيتر الرابع ميم تيتر اللي هو ديتيرميناسيون دي كو اي دي ريزولتا، ولكن كنا شفنا لو كا سامبل. مي هذه المرة هذه إن شاء الله غادي نشوفوا لو كا بارتيكولي، يعني الحالة خاصة ديال هاد لا ديتيرميناسيون دي كو اي دي ريزولتا. هذيك شفناها الحاله العاديه، يعني سامبل ما فيهاش شي حوايج. هذوك الحوايج هما اللي غادي نشوفوهم دابا في هذا الشابيتر دا ان شاء الله. دونك على بركه الله نبداو الشابيتر ديالنا، وهذه غتكون لا بروميير بارتي في هذا الشابيتر 5 اللي هو لي برودوي ريزيدويل. دونك دابا في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفو غير لي برودوي ريزيدويل. دونك نبداو الكور ديالنا على بركة الله. Les coûts de production dans les entreprises industrielles peuvent être influencés par des éléments spécifiques tels que. donc كما قلنا يعني ملي كنجيو نديتيرمينيو لو كو دو برودكسيون بالنسبه لي زونتربريز اندستريال، ديما بالنسبه للكونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون لي زونتربريز اندستريال هما اللي كيديروا الكونتابيليتي اناليتيك. دونك هنا فاش نبغيو نديتيرمينيو هاد لي كو دو برودكسيون كاين شي حويجات اللي كتاثر، وكاين بعض العناصر اللي غادي تاثر لنا على هاد الكود برودكسيون، اما يتنقص اما يتزاد. دونك شنو هما هاد لي زيليمون سبيسيفيك؟ هما كاينين ثلاثه اللي هما لي برودوي ريزيدويل، لي زونكور دو برودكسيون اي لي سو برودوي. دونك حنا دابا في الحصه ديالنا اليوم غادي نشوفوا غير هاد لي برودوي ريزيدويل، غادي نشوفوا شنو هما هاد لي برودوي ريزيدويل وشنو هما الانواع ديالهم. دونك كما كتشوفوا هنا في هاد الشيما هذا لا بارتيكولاريتي ديال لو كود برودكسيون، يعني الخصوصيه ديال هاد الكود برودكسيون هي هادي. كاين لي برودوي ريزيدويل اللي قلنا، وكاين لي زونكور دو برودكسيون ما كيكونش برودوي فيني ولكن كيكون برودوي اونكور، يعني مازال ما دارتش له لا فينيسيون، مازال ما تفيناش. وكاين لي سو برودوي، كدير واحد البرودوي ومن بعد كتخرج منه دي سو برودوي في لا برودكسيون. دونك هادو هما ثلاثه د الحويجات اللي كيقدروا ياثروا لنا على لي كو دو برودكسيون. دابا حنا في الحصه ديال اليوم غادي نشوفوا غير لي كو، غير لي برودوي ريزيدويل. شنو هما هاد لي برودوي ريزيدويل وشنو هما الانواع ديالهم؟ دونك لي برودوي ريزيدويل، دونك الديفينيسيون ديال هاد البرودوي ريزيدويل عندك لي برودوي ريزيدويل سون دي ديشي اي دي روبي دو فابريكاسيون. دونك هما يقدروا يكونوا جوج ديال الانواع اللي هما يقدر يكون سو فورم دي ديشي يعني بوبال دي ديشي، ويقدروا يكون دي روبي دو برودكسيون. دي روبي دو برودكسيون ماشيطه ديال لا برودكسيون اللي غادي نشوفوا هذه يعني مفيده، ماشي بحال هاد لي ديشي هادو. دونك حنا غنعرفوا نديروا الديفينيسيون ديال كل واحد، لي ديشي بوحدو ولي روبي دو فابريكاسيون بوحدو. دونك دابا لي ديشي شنو هما لي ديشي؟ لي ديشي معروفه، غير الديشي راه معروفه شي حاجه اللي تترمى، يعني انوتيل، شي حاجه اللي ما خداماش. دونك لي ديشي سون دي ريزيدو inévitables obtenus lors de la fabrication des produits principaux. يعني هادو دي ريزيدو يعني بقايا اللي كنحصلوا عليهم من بعد لا برودكسيون ديال لي برودوي برينسيبو ديالنا. دونك سو سون دي ماتير قال لك بروميير انكوربوري دون لو سيكل دو برودكسيون، هما يعني مواد اوليه اللي كتدخل في لا برودكسيون ولا في لو سيكل دو برودكسيون، مي نو سو روتروفون با دون لو برودوي فينال، ولكن ما كنلقاوهاش في البرودوي فينال. اكزومبل ديال هاد لي ديشي هما لي شوت دو بوا ولا دو تيسو، يعني باش نصاوبوا واحد الفيتمون ولا واحد سميتو كيبقاو لنا دي شيت دو تيسو. داك لي شيت دو تيسو ما كيبقاو صالحين لوالو، دونك كيضربوهم في الزبل. هما وكذلك في المثل ولي شيت دو بوا، يعني داك البقايا ديال الخشب اللي كيشيطوا راه ما كيصلحوا لوالو. دونك هادو هما لي ديشي. النوع الثاني هما لي روبي. لي روبي شنو هما؟ لي روبي سون قالك دي برودوي كي سو ريفيل impropres à un écoulement normal mais peuvent être vendus avec rabais. دونك هادو هما دي برودوي، ملي كتسمع دي روبي راه دي برودوي ماشي بحال الاولى دي ريزيدو، يعني بقايا. هادو دي برودوي كيبقاو اللي ما كيكونوش، يعني ما كيستجبوش للمعايير ديال هذاك البرودوي برينسيبال اللي حنا بغينا نصاوبوه، ولكن كنقدروا نبيعوه افيك رابي افيك ريدكسيون، كنديروا واحد الريدكسيون كنقدروا نبيعوه. دونك هذا فوندابل. غادي نشوفوا هاد لي روبي الاصناف ديالهم من بعد. دونك الانفيرس بالعكس ديال لي ديشي، لي روبي نو سون با انيفيتابل اي بروفيان دي كونديسيون دو فابريكاسيون. ليكزومبل ديال هادشي بحال لي شوميز ديفيكتوز، بحال دابا في لاشين دو برودكسيون كيكون الكونترول، هذاك الكونترول
كيقدر يديتكتي شي حوايج في داك لي فيتمون ولا في دوك الحوايج اللي انورمال، شي حوايج شي عوجيه شي حاجه ماشي هي هذيك، دونك كيقدروا يتروجداو في لا كاليتي. دونك هذوك ملي كيتروجداو دونك ما كيكونوش كيستجبوا المعايير اللي خص يتصاوب بها هذاك البرودوي، دونك هادو كيوليو دو روبي. دونك هذا هو لي روبي، ومن بعد كنقدروا نبيعوهم، ولكن كنطيحوا في الثمن ديالهم وكنقدروا نبيعوهم. دونك نشوفوا من الناحيه ديال التريتمون كونطابل، من الناحيه ديال التريتمون كونطابل كيفاش كنتريتيو هاد لي برودوي ريزيدويل. دونك قلنا 3 تيب دو برودوي ريزيدويل بوف ايت ديستينغي، يعني في لو تريتمون كونطابل كنقدروا نميزوا ما بين 3 ديال الانواع ديال لي برودوي ريزيدويل. كاين البرودوي ريزيدويل سون فالور بدون قيمه، وكاين البرودوي ريزيدويل فوندابل، وكاين البرودوي ريزيدويل ريوتيليزابل. دونك دابا نشوفوا الصنف الاول اللي هو البرودوي ريزيدويل سون فالور بدون قيمه، دونك ما كيساوي والو هذا البرودوي ريزيدويل. دونك هنا ليفاكياسيون دو سي برودوي اونطرين جينيرالمون دي شارج سوبليمونتير. دونك باش نيفاكيو باش نحيدو علينا هذا البرودوي هذا عامه كيكلفنا مصاريف زايده. دونك هذاك لو كو ديفاكياسيون فيان اوغمونتي لو كو دو برودكسيون ديال البرودوي برينسيبال. دونك هذاك التكلفه باش درنا ليفاكياسيون لهذاك البرودوي دونك زاد اوغمونطالنا دوك المصاريف الزايده، دونك زادنا في المصاريف ديال لو كو دو برودكسيون ديال البرودوي برينسيبال، بحال دي شارج اللي زايدين، بحال المصاريف اللي زايده. دونك لو كو دو برودكسيون هنايا شنو غيساوي ديال البرودوي برينسيبال؟ غيساوي لو كو داش ديال الماتير بروميير، غيساوي الفري دو برودكسيون، وغيساوي لو كو ديفاكياسيون ديال هذاك البرودوي ريزيدويل. دونك غتكون دي ديبونس لي سوبليمونتير. دونك هنا لوغسكو l'évacuation de ces produits n'entraîne pas des frais، يعني ملي كتكون l'évacuation ما كتكلفناش شي مصاريف، دونك il n'y a aucun influence sur le coût de production global. دونك هنا ما كيكونش شي تأثير على le coût de production global يعني الاجمالي. دونك نمشيو دابا نشوفوا الصنف الثاني، من بعد ما شفنا البرودوي ريزيدويل سون فالور غادي نمشيو نشوفوا البرودوي ريزيدويل فوندابل، يعني هذا البرودوي ريزيدويل نقدروا نبيعوه، دونك قابل للبيع. Donc, le prix de vente de ces produits est considéré comme un produit qui vient diminuer le coût de production du produit principal. Donc, الثمن باش بعنا هذا البرودوي هذا البرودوي ريزيدويال كيتعتبر بحال واحد البرودوي اللي جا باش كينقص لنا من لو كو دو برودكسيون ديال البرودوي برينسيبال. هنا بحال الا ربحنا فلوس مورا هذا البرودوي ريزيدويال. دونك شنو درنا هنا؟ بحال الا غادي ينقص لنا من القيمه من التكلفه ديال هذاك البرودوي برينسيبال. دونك هنا لا فورمي شنو غتقول لك؟ لو كو دو برودكسيون شنو غيساوي؟ غيساوي لو كو داشا ديال هاد لا ماتير بروميير زائد الفري دو برودكسيون موان غادي نقصوا من لو كو دو برودكسيون نقصوا داك البري دو فونت باش بعنا داك لي برودوي résiduels. Donc هنا les produits résiduels peuvent être vendus en l'état ou après transformation كما قلنا. دونك هنا هذاك البرودوي ريزيديوال نقدروا نبيعوه كيف ما هو، ولا نقدروا ندخلوا عليه واحد التريتمون ولا واحد ترانسفورماسيون ونبيعوه. دونك هنا في هذا لوكا الاخر شنو ديال الترانسفورماسيون؟ في هذا لوكا ديال الترانسفورماسيون دونك كاينه مصاريف ديال لا ترانسفورماسيون. دونك هنا في هذا لوكا دون لو ديرنيي كا قال لك هنا لو كو دو تريتمون فيان ديمينيي لو بري دو فونت ديال لي برودوي ريزيديوال. بطبيعه الحال هو عندنا واحد البرودوي ريزيديوال كنا غنبيعوه بواحد الثمن، وملي درنا له ترانسفورماسيون كلفنا واحد لي فري زايدين، دونك هذوك لي فري زايدين اوتوماتيكمون غادي ينقصوا من الثمن ديال البيع ديال هذاك البرودوي ريزيديوال. دونك دابا نمشيو نشوفوا الحاله الثالثه ديال لي برودوي ريزيدويال اللي هما برودوي ريزيدويال ريوتيليزابل، يعني نقدروا نستعملوه. شفنا الحاله الثانيه ديال نبيعوه، شفنا الحاله الاولى اللي غير خصنا غير نتفكوا منه، مي دابا الحاله الثالثه اللي نقدروا هذاك البرودوي ريزيدويال داك البرودوي ريزيدويال نقدروا نعاودوا نستعملوه في لا فابريكاسيون ديال برودوي اخر، يدخل في لا برودكسيون ديال البرودوي اخر. دونك هنا لو كو دو برودكسيون دو سي برودوي فيان ديمينيي لو كو دو برودكسيون دو بروميير برودوي اوغمونتي لو كو دو برودكسيون دو سيكوند برودوي. دونك هنا شنو كيقصد؟ باللي عندنا لو كو دو برودكسيون ديال البروميير برودوي، من بعد ما سالينا لو كو دو برودكسيون خرجنا هاد لي برودوي ريزيدويال. دونك هاد لي برودوي ريزيدويال غادي ينقصوا لنا حيت غنعاودو نستعملوهم، غادي دونك غادي ينقصوا لنا من لو كو دو برودكسيون ديال البرودوي الاول، مي بيسكو غادي يدخلوا في لا برودكسيون ديال البرودوي الثاني، دونك غادي اوغمونطيو لو كو دو برودكسيون بطبيعه الحال ديال البرودوي الثاني. دونك لا فورميل هنا عندنا دو فورميل، لا فورميل الاولى ديال البرودوي دوريجين، دونك لو كو دو برودكسيون ديال البرودوي دوريجين كيساوي لو كو داشا ديال لا ماتير بروميير بلس الفري دو برودكسيون موان لو كو دو برودكسيون ديال البرودوي ريزيدويال. دونك هنا بالموان هذا في البرودوي دوريجين في البرودوي الاول،
مي الا كان غيدخل في لا برودكسيون ديال دوطر برودوي اخر، غيدخل يعني في الانتاج ولا في لا برودكسيون ديال شي منتوج اخر من غير هذاك المنتوج الاول. دونك هنا لا فورميل كتقول لك لو كود دو برودكسيون ديال هذا البرودوي دو ديستيناسيون اللي هو البرودوي الثاني يساوي لو كود اش ديال هذيك لا ماتيير بريمير بلس الفري دو برودكسيون زائد لو كود دو برودكسيون ديال داك البرودوي ريزيدويال. هنا واحد لوبسيرفاسيون شنو كيقول لك؟ لوغسكو لي برودوي ريزيدويال سون utilisés par le produit qui les a dégagés, dans ce cas il n'y a aucune influence sur le coût de production global. ملي هنا هذاك البرودوي ريزيدويال غادي تعاود تستعمل في نفس البرودوي اللي نتجو، دونك في هذا لوكا هذه ما غيكون حتى تاثير على لو كود دو برودكسيون جلوبال، يعني التكلفه ديال الانتاج الاجماليه. دونك سالي لا بروميير بارتي في الشابيتر الخامس اللي كانت مخصصه للبرودوي ريزيدويال. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزامبل ولا دو زيكزامبل على هذا البرودوي ريزيدويال باش نفهموا بالضبط كيفاش كنتريتيوهم كونطابلومون. دونك شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم، والسلام عليكم.